الرحيم. اليوم عندنا غسالة من نوع إيريس. عندنا العطب اللي فيها أن الماء متجدش. في بعض الأحيان يكون كاين بعض الوسخ اللي يدير أو غرفة التحكم في المياه، وعندنا شيشوار ثاني ما يخدمش. نحاولوا نشوفوا كيفاش العطل اللي راه صاري فيها. وإليكم. راح نبدو نفتحوا المروحة نشوفوا كيش كان تحتها بعض الأوساخ اللي نزيلوها، ومن بعد نرجعوا نشوفوا البقية. أنا نزعنا هذا البرغي، وبعد نحاول ننزع المروحة بطريقة سلسة حتى لهنا. شوف الأوساخ هذه هي اللي تبوشي المجرى، تبوشي البجرة من الداخل. هنا شوفوا بعض الأوساخ اللي كانت من بقايا تاع الملابس أو من بقايا الغسيل. هذه تخلي لابومبا ما تخدمش. لهنا نحاول نزيلو هذه طريقة أي مزيل للأوساخ. هنا نصبو شوية هنا نخليوها دير عملية، ومن بعد نعاودو نرجعو لها إن شاء الله. بعد ما زلنا بعض الأوساخ نحاولو كيفاش نديرو دركا نعاودو نروحو للجهة السفلى باه نزيدو نعاودو نصلحو الأنابيب اللي راهي مبوشي. اليوم من الخلف ونزعو الغطاء هذا. بعد ما نزعنا بعض البراري في زوج نجيو نفتحها هكذا. لأنه درنا لها سيليكون لهنا باه الماء ما يدخلش. نرجعو هاد البرغي هنا، نجيو نشوفو لابومبا اللي نزيد نعاودو نسرحوها، والعملية هي كالتالي. نجيو ننزعو هذه، ننزعو هذا الغطاء، نلقاو الرسول هذا. دايما هي تسرى هذا الأوساخ هذه اللي تعطل عملية مرور الماء. ونجيو نعاودو ننظفو هذه ونرجعو لكم. بعد ما ننظفوها هكذا نحيو هذا الشوائب هذه، لأن هذه اللي تيبس هذا البلاستيك يولي ما يبلعش، وهو الأساس هذه الجوانب، لأن هذه اللي تضغط على مرور المياه أو تفتح المجرى. دركا نعاودو نحيو الماء، نحيو هذا الماء دركا راه يمر عادي. نرجعو لكم بعد ما نرجعو هذا. بعد نرجعنا لكم نرجعو هذه هكذا ونسويوها مليح. نرجعو هذا الرسول في بعض، نضغط على هذا هكذا في العملية هذه، ونعاودو نسيريو هذه. عملية سيراج شوية صعيبة رجال الرسول يكون ضاغط، نرجعو لبلاصتو بدون ما يكون عوج. دركا هكذا تكون تبلع الماء، وهكذا كي نطلعو تعاود تفتح، يعني الغرفة نتاع الغسل وغرفة شيشوار. عاودو نرجعو لكم. بعد ما غلقنا هذه نعاودو نرجعو هذا للثانية أو الثالثة على حسب الغرفة. نرجعو هكذا. دوكا نسيو الماء أزكو تحكم ولا لا. دوكا نصبو الماء. دوك الماء راه تحكم. نرجعو نشوفو من الجهة الأخرى.
دركا نفتحو هذه ونشوفو الماء كيفاش يهبط. وهنا عملية الغلق، عملية الفتح، عملية الغلق، عملية الفتح. هنا نعاودو نرجعو. درك بعد ما نظفناها نعاودو نرجعو هاد البلاط، نرجعو على طريقة حتى تكون في الأسواق. نعاودو نرجعو البرغي. بعد ما نسيري نرجعو فيه. هنا نكونو كملنا المرحلة الأولى من ناحية غرفة الغسل، ومن بعد نعاودو نرجعو نشوفو الشيشوار واش يخصو. بسم الله الرحمن الرحيم. رجعنا لكم هنا للشيشوار، لقينا هذا البونو مرخوف، بعض الأحيان يعود يتمايل، نعاودو بنزيرو يعاود يترخف، نعاودو ننزعوه نزيدولو بونو واحد آخر على أساس يسيريه. نرجعو لكم نديرولو واحد بونو واحد آخر باه يعاود يتسير، أما يكون وحدو يكون مرخوف. نرجعو نسيريوه، نعاودو نرجعو لمكانو اللي كان فيه حتى يحكم بلاصتو. نديرو المفتاح هكذا، نعاودو نزيروه بطريقة حتى يحكم بلاصتو. دركا ها ما يتحركش هذا المفتاح. سيوم الكهرباء. الآن تسمع غير المحرك يزنزن، لأنه على حسب ما بان في بعض الأحيان كاين الفريناج راه مفريني هكذا، لأن الفريناج هذا هو يفريني المحرك ويخليه يعاود يفرين. تسمعوا يصدر صوت. دركا نعاودو نثبتولو نفكو هذه من هنا بالطريقة هذه حتى ما نتهزوش، ونرجعو نعاودو نديرو هكذا، ننزعو ونرجعو لكم. يكون مفتوح باش تجي عملية الفك سهلة، ودائما نحافظو على هاد اللاطات. نعاودو نحو هكذا ونعاودو نرجعو نفكسيو هذا السيبور. هذا السيبور دائما يخرج من بلاصتو، نعاودو نفكسيوه بطريقة، لأن المحرك نظن ماهوش تاع هذا السيبور، ماهوش تاع الأساسي تاعو. نعاودو نرجعو لكم بعد ما ننزعو هذا، نرجعو هذا السيبور لبلاصتو. تكون عملية دركا يكون هما الأفضل أنها تتنزع المحرك على الآخر، باه الروسور تقدر تركبه، لأن الروسور هنا يحكم في هذا الكوتي باه يعاود دائما يرجع الفريناج. وهذا الفريناج هو عملية آمنة، الشيشوار ما يخدمش كي يكون الباب مفتوح، أما كي يكون مغلوق يعود يخدم. كي يكون مغلوق يعود يفتح هكذا، كي يتحل يعود يتبلع. ونعاودو نرجعو لكم. الروسور لازم نرجعو للسيبور هذا باه يكون متقابل معاه. السيبور نعاودو رجع دوك عملية فريناج، بصح نديرو لاكراس، لأنه دائما كي يكون بلا غراس يكون عملية الاحتكاك تكون ماهيش نعاودو نرجعو هكذا، نعاودو نفتحو الباب. نفتحو شوية.
دركا يعود يخدم. وصلنا بالكهرباء، درك الباب راه مفتوح تاع الشيشوار لكن ما يخدمش. رجعنا لنفس العملية الأولى، بصح دركا نغلقو الباب، نعاودو نشعلو. دركا عملية دوران انسيابية وما شاء الله. إخوتي، هذا اليوم معنا هذا بعض الأعطاب الصغيرة، وكنا شرحنا الأمور يعني صغيرة ماهيش كبيرة ياسر، ما تسحقش يعني باه تديها للصانع. نخدموها كما في المنزل. نشكركم، إلى لقاء آخر. دمتم أوفياء لنا. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كان معكم. وفي الختام نغلقوها، وشكرا على حسن المتابعة، وإلى اللقاء. إن شاء الله نكونوا استفدنا. وإلى الملتقى في أشغال أخرى. وكان معكم الأبيض نصر. شكرا.